واش بصح كندا غلا من المغرب؟ اجيو نشوفوا شنو نقدروا نتقداو ب 100 دولار. نبداو بالقزبور ومعدنوس. كسر. ها؟ نديرهم بجوج نمشيو. نديرهم بجوج. ناخدو مندارين، هضر بحال هو يكون ديال المغرب كبار. لا، د South Africa. ها كيكون ديال هذا، ماشي مندار. South Africa تا. بعد مرات كيكون ديال المغرب، دابا ما كاينش. صافي، donc خدينا الليمون ب7 دولار، قزبر ومعدنوس كل ربطه ب2 دولار. ارا لي ال banane. الموز، ال banane organique. صافي، هذا نص كيلو تقريبا بشي 5 دراهم. وهذه فيها كيلو ونص، 3 pound، كيلو ونص تقريبا. Donc دابا نشوفو مطيشه. مطيشه ناخدو هادي اللي نقادو نعبروها بميكا ولا ناخدو اللي في l'emballage؟ اللي في l'emballage. كيف l'emballage 5 دولار. 5 دولار شحال؟ 2 كيلو ونص. 5 دولار 2 كيلو. لا، ها شحال كيلو؟ كيلو 11. لا، زعما 5 دولار كل 2 كيلو ونص، هاهي هنا. اه صافي. صافي، خاصنا بطاطا راهي. بصلة ها هي. بصلة، بطاطا. شحال البصلة؟ 3 دولار كيلو ونص. البصلة ب3 دولار، 3 دولار كيلو ونص. صافي، donc ما لقيناش بطاطا كيبيعوها ب quantité كبيرة، الصفرة كبار من هادي. Donc ناخدو غير ديك بطاطا حمرا 7 دولار. 7 دولار. 2 كيلو ونص. درا الدولار الكندي راه ماشي بحال الدولار الامريكاني. الدولار الكندي كل دولار هو شي 6 دراهم ونص. صافي، دابا نمشيو ناخدو الخبز. ناخدو هذا، فيه بحال بيزات صغيورين، ديال 7 دولار ونص. صافي، دابا ناخدو كفتة، خد شي نص كيلو. كفتة. بحال ما كاينينش تما. هي الحلال. نص كيلو كفتة. ناخدو صدر ديال الدجاج. شحال هادي فيها؟ هي هاديك 600 غرام، فيها نص كيلو بشوية، ب 11 دولار 21. الدجاج شحال فيه؟ شحال فيه هذا؟ كيلو 200 غرام، 19 دولار. الكيلو ماشي. اما نشوفو حليب دانون، بيض. بيض. كاين ديال 18. ديال 18، البيضة ب7 دولار. سعر. راه بحال والو، نقدروا نكونوا في 800 دولار بالليل. حلوة. لا موحاش تكون شي 60. ناخدو الحليب، 2 لتر الحليب ب4 دولار. حليب شحال؟ 4 دولار. دابا ناخدو thon، les pâtes. فما كتشوفوني دابا. فين هذيك اللي فيها ثلاثة؟ شمن نوع ديال ال thon تاخذ؟ لا، ديال الماء اللي فيها. لا. لا، شوف. واش ناخد فيها الزيت اللي فيها الماء؟ الحامض. صافي خذ هذيك. صافي خدينا هذه فيها ثلاثة ديال ال paquet ديال الطون، شحال؟ 7.5. 7.5 دولار. شحال هادي؟ 2 دولار و 2.5 دولار، 750 غرام. دولار وفلاش. صافي دابا خدينا سباكيتي، اش باقي خاصنا؟ ناخذ العدس. العدس ضروري. ساهل. العدس اسيدي ها هو. شحال فيه؟ 900 غرام، 3 دولار 80. 3 دولار 80. صافي الزيت العود جبناه من المغرب، باقا الحمد لله. المغرب الزيت العود والله ما كاينه بحال. شنو عاوتاني؟ العطريه حتى هي باقا عندي من المغرب. العطريه باقا. بزاف العطريه. صافي donc هذا ما كان. باقي لنا دانون. صافي هادي 12 اكتيفيا ب 6 دولار. I wonder if they can not buy water here. ها سيمو جبنا النعناع باش نصايبو اتاي، عندنا اتاي. كان 5 دولار. اتاي كاين في الدار. كاين اتاي. صافي donc باقي خاص غير الفروماج. لا. شنو الفروماج؟ Yeah. You gotta have, الفروماج ناخذو هادو ياك احسن حاجه. have that big. Déjà عندنا كاين cream cheese، عندنا كثير في الدار. هذا بشحال؟ 6 دولار. هذا ب 6 دولار. النعناع بشحال؟ لا. 3 دولار. والله النعناع ب 3 دولار شقديت. صافي مبقى خاص والو. سلام. تقريبا دابا هادشي اللي حسبنا في calculatrice جاتنا شي 105 دولار، 105 دولار. نشوفو لا شي نشوفو الثمن الاخر شي يقولوا لي. Five for that? Whenever you're ready. 103 جبناها خلاص خير. Five for ها donc تقضية pas mal دير 100 دولار جات بالضبط 103. قولوا لينا شكون اللي غلا، واش كندا ولا المغرب؟